سلام خوتي، رجعت عندكم. ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. donc وين دخلت في ال marché قضيت قبيلة شتوني، واليوم رحت ال marché. الله يبارك، والله قريب يغلقوا كلش un euro. الله يبارك، كلش ال banane un euro. جبت 2 كيلو banane، وهدايا même pas un euro. جبت قريب كيلو خاوتي. جبت الاخرى هذه كيفاش يقولوا لها، كارديني هذا كيفاش يقولوا لها. جبت voilà، جبت اللفت، جبت ال courgette، جبت ثلاث حبات تفاح، وجبت même pas un euro كاع يديك. غير هذا اللي غالي 40 euros le kilo، 30 اورو، 30 4 اورو، 4 euros le kilo. رفت غير هادو حبيبات. جبت طوماطيش خوتي. voilà، ما عندي والو في الدار، على بالكم كلش ما نخبيش عليكم. انا شهر لشهر نخلص. انا خلطت الحار والاخر هذاك النهار لهيك جبتوها خوتي. والله جبت جوج حبات ولا ثلاثه، على بالكم شحال رفتهم. هايدي mandarine un euro، d'accord خوتي. Voilà، donc نديرهم في frigidaire. Voilà، وانا درت خبزه معاكم خليتها، donc ندير لها شوية الزبدة parce que ما عندي ni الزيت ni والو، c'est pour ça غير البيض والفرينه و la levure. قلت ثمتونت كيفاش تقولوا. Donc نزيد لها السمن. جبت السمن، d'accord خوتي، جبت السمن. Donc هاك والله باين وين كيفاش نديرهم خوتي. جبت اللحم، voilà، جبت هنا اللحم. donc نديرو كاع، زدت la viande hachée، زدت الكبده تاع الدجاج، وجبت الدجاج وزدت اللحم. هنايا جبت الاخر يسمو، نوري لكم. هنايا جبت الزيتون، d'accord خاوتي، وجبت الزيتون هذا مليح la salade، وجبت شوية فلفل. Voilà خاوتي، نموت على الحشيش. راني جبت كلش، كزبر، معدنوس، جبت اللبن، زدت اللبن. هذا ما كان خاوتي. جبت الفرماج هذايا وزدت هادوما زدت فيهم زوج، شريت زوج هدايا تاع البلدي، البلدي تاع الجزائر هدايا خاوتي. وزدت هدايا هذاك الاخر، والله لقيتو يا خاوتي خسر كاع، وجبت زوج من هادو. هذا ما كان خاوتي. دوك ندير كاع هنايا ال dessert تاعي، كاع dessert تاعي كاع عندي. Voilà خاوتي، كيفاش درت ال dessert تاعي. راني درتو كاع هنايا، خبيتو هنايا، la tomate هنا، الفلفل الحار درتو هنايا هكا، نديرو الفلفل الحلو نديرو هكايا، هذا المعدنوس، ومن بعد نسقمو كاع هيديك. Voilà خاوتي، الزيتون هذا ومن بعد ندبر له، كاين boîte. Voilà خاوتي، وهذه تاني، voilà هذه تاني فيها la courgette، فيها زروديه، فيها كلش. نديرها هنايا، حنوري لكم كاع كيفاش راني ندير هادو. من بعد تاني نديرهم في la boîte ونسقمهم. Voilà خوتي، واش شريت اليوم. شريت هديه قريب 10 euros، 10 euros هديه. عندي بزاف ما كليتهاش خاوتي. وشريت رجعت الكاوكاو هذيك، شريت الزبيب الكحل انا ناكلو في الشوفان، وشريت هدايا، d'accord خاوتي. وكاين بزاف حوايج اللي شريتهم قضيتهم، على بالكم شهر لشهر خاوتي، ماش حنشري دايما، d'accord خاوتي. وشريت ال banane هذا على خطره تاني، d'accord خاوتي. وجبت الازرق، شريت هادوما، نسيت، شريت زوج من هادو، d'accord خاوتي. وشريت الرايب، هذا ما كان. وشريت حوايج تاع الحمص. Donc لازم ندير قبل الفطور، لازم نحكا هادوما، ندير الفطور، ندير كسره هادي باش تطلع، ومن بعد نولي كاع للحم هذا، نولي كاع اللحم هدايا ونسقمو. Voilà خاوتي، ونرجع لكم دروك. الكسرة تاعي نروح نغسل يديا ونجي ان شاء الله.